كوانتم كمبيوتر والكريبتو رجعوا يتصدروا النقاش تاني، ومجتمع العملات الرقمية بقى بيتكلم عن التكنولوجيا دي تهديد حقيقي ولا فرصة كبيرة للأصول الرقمية. كمبيوترات الكوانتم بتعمل حسابات معينة أسرع بآلاف المرات من الكمبيوترات العادية، وده خلى ناس كتير تقول إن في المستقبل ممكن تكسر أنظمة تشفير CHE 256 اللي مؤمنة شبكة بيتكوين. بس في المقابل ناس كتير في الصناع شايفين إن العلاقة بين الكوانتم والكريبتو مش عادية، بالعكس مكملة لبعض، وإن تطور الحاسوب الكيميائي ممكن يخلي أنظمة الأمان في البلوكشين أقوى. وبما إن أغلب شبكات البلوكشين مفتوحة المصدر، المطورين وخبراء التشفير يقدروا يتعاونوا ويطوروا أنظمة توقيع مقاومة الكوانتم زي اللامبرت سيجنتشر، وده بيسمح بتحديث الشبكات وتقويتها قبل ما أي خطر كوانتمي حقيقي. كمان اعتماد وتوحيد خوارزميات تشفير مقاومة الكوانتم من جهات رسمية زي المعهد القومي الأمريكي للمعايير NIST يعتبر خطوة كبيرة في تجهيز عالم الأصول الرقمية للحاجات المستقبلية. بالتالي تطور الحاسوب الكمي غير الكلام في مجتمع الكريبتو من خوف وقلق لاتجاه عملي واستباق يركز على الدمج وتقوية أمان البلوكشين. اكتبوا لي في كومنتات وما تنسوش تعملوا متابعة عشان نكمل كل أخبار الكريبتو أول بأول.